مساء الفل. فكرت كده في حاجه تصبيره اجرب بيها احساس العربيه او احساس السواقه، وخصوصا ان انا كل ما اشيل قرشين على جنب عشان اروح اجيب عربيه الاقي سعر العربيه بيعلى، فقلت ما بديهاش بقى، انا هنزل اجيب ريسنج ويل واقدر ان انا العب بيها على الجهاز عندي واجرب احساس السواقه كده لحد ما ربنا يكرم ونشوف اسعار العربيات رايحه بينا على فين. فنزلت كده اخد لفه في المحلات كده اشوف ايه نظام الريسنج ويل ديت واسعارها، لقيت اسعار بتبدا من اول 1700 جنيه لحد 8000 جنيه. وانا بصراحه كنت عايز حاجه حنينه كده ابدا بيها او ابدا ان انا اجربها، ولو عجبتني ابقى اجيب حاجه اقوى منها او حاجه اعلى منها. فنزلت بوست على فيسبوك كده اسال صحابي ايه احسن مكان اقدر اشتري منه ريسنج ويل ويكون سعرها كده في الحنين وتكون مضمونه مثلا او من مكان مضمون. فبدات الترشيحات بتاعت الناس ان هي تتكتب لي كده في الكومنتات، فاخدت كده من ترشيحاتهم محل اسمه طه جيم شوب، ودخلت على السايت بتاعه لقيت الريسنج ويل اللي كانت موجوده بره ب 1700 موجوده عنده ب 1500 جنيه. قلت على بركه الله نشتريها ونجربها مع بعض. بعد ما وصلت لي كده الويل وبدات اجربها، رجعت كده بصيت على الكرتونه لقيت مكتوب 5 in 1. يعني ايه 5 in 1؟ يعني هي تشتغل على بي اس 4، على بي اس 3 او على بلاي ستيشن 3، على اكس بوكس 1، على نينتندو سويتش، وعلى البي سي او اللابتوب بتاعك. دول 5. رحت جايب ورقه وقلم ورحت كاتب كده عليها رقم 7 ورحت رايح على الكرتونه بتاعه الويل ورحت حاطه مكان ال5. بقت الويل عندنا تقدر ان هي تشغل 7 اجهزه بدل 5 اجهزه. ايه الجهازين الزياده؟ دي المفاجاه اللي موجوده في حلقتنا النهارده، هنعرفها سوا وهنعرف ان الويل بتاعتنا تقدر ان انت تلعب بيها اقوى لعبه موجوده في تاريخ الجيمز. خلينا نشوف ايه هي، يلا بينا. اول ما هتفتح العلبه كده هتلاقي جواها 3 حاجات بس. اول حاجه موجوده الكتالوج الخاص بالويل واللي شارح لك فيه طريقه التشغيل كلها على كل جهاز انت هتستخدمه. تاني حاجه موجوده في العلبه هي قطعه الدواسات، بدال البنزين وبدال الفرامل اللي واخدين بالظبط نفس شكل بدالات العربيه. تالت حاجه وهي القطعه الرئيسيه الويل نفسها، ومدمج فيها الجير بوكس بتاعها مش منفصل عنها. الموديل اللي معانا ده بيلف لفه كامله بس، نص لفه لليمين ونص لفه للشمال. فيها طبعا كل زراير التحكم اللي انت هتحتاجها زي الدراع بالظبط، مثلث، مربع، دايره، اكس، ال2، ار2، ال1، ار1 والاوبشن والستارت. يعني كل تعاملاتك هتبقى من خلال بس الطاره، ما عدا لعبه واحده بس هنشرحها سوا دلوقتي. الويل نفسها بتثبت من تحت ب8 كاوتشات زي اللي بتلزق على الازاز بالظبط. بصراحه كانت ثابته معايا مش بتطلع، يمكن جربت اطلعها كده وطلعت بصعوبه فعلا معايا في الاخر. نيجي بقى للدواسات نفسها، سواء بدال الفرامل او بدال البنزين، بصراحه عجبني وسموث كده في الاستخدام، يعني مش تقيل ولا خفيف. معموله طبعا كلها من البلاستيك، بس مش بلاستيك رخيص ولا بلاستيك غالي، يعني بلاستيك كده معقوله على سعرها. الجير بوكس بتاع الويل مسكته كويسه وبيتحرك في اتجاهين، بيتحرك لقدام عشان خاطر تدي شيفت او تعلي النقله بتاعه العربيه، وبينزل لتحت عشان تسقط نقله للعربيه او تقلل نقله للعربيه. فيها دراعين من ورا كده للشيفتات، بس هما مش شغالين شيفتات، هما شغالين ار2 ال2، يعني شغالين بنزين وشغالين فرامل. القطعه بتاعت دواسات البنزين والفرامل برضو نفس الكلام من البلاستيك زي ما اتفقنا، مش البلاستيك الرخيص ولا البلاستيك الغالي، بلاستيك متوسط على قد سعرها. احلى لحظه بقى دلوقتي في الحلقه اللي هنبدا نجرب فيها الويل بتاعتنا. هنبدا نجربها مع اول جهاز معانا هو بلاي ستيشن 4، ونبدا بلعبه نيد فور سبيد ونشوف اذا كانت الويل بتاعتنا هتبقى سلسه كده في الاستخدام، البنزين، الفرامل، الدريفتات، الكلام ده كله نطبقه عملي دلوقتي ونشوف اخبار الويل معانا ايه. اتحداك انك بعد ال10 دقايق اللي هتشوفهم دولت هتقدر تلعب اي العاب تاني للعربيات بالدراع. اول ما هتحط رجلك على دواسه البنزين تحت وتبدا العربيه تتحرك معاك هتحس كده بانبساط، واحده واحده كده بعدها هتلاقي نفسك الادرينالين عندك بيعلى وجايب اخر الدواسه وفتح. وحتى لو انت كده متعود تلعب الالعاب دي دايما اوتوماتيك، لما هتجرب كده المانيوال وتسمع كده صوت الشيفتات كده نقله ورا الثانيه وتسقيط النقله ونقله فوق ونقله تحت، هتلاقي نفسك سخنت مره واحده وبتعمل حاجات بالويل عمرك ما كنت هتقدر تعملها بالدراع العادي. دواسه البنزين نفسها واحده واحده كده وبعدها الفرامل بيديك احساس انك فعلا سايق عربيه بجد. فيها دراعين من ورا كده للشيفتات، بس هما مش شغالين شيفتات، هما شغالين ار2 ال2، يعني شغالين بنزين وشغالين فرامل. لو لا قدر الله حصل اي عطله او اي حاجه في دواسات البنزين والفرامل اللي تحت، فانت مش هترمي الويل كلها، انت هتقدر تستخدم بنزين وفرامل من خلال الشيفتات اللي موجوده في الطاره فوق نفسها.
ومسكه الطاره نفسها سهله، يعني انت حتى عشان توصل لاي زرار من الزراير الموضوع سهل مش صعب. السنس نفسه بتاع حركه الويل كده يمين وشمال جميل جدا، تحكم في العربيه تحفه. وحتى في الملفات انت هتتحكم في العربيه بسهوله حسب السنس بتاعك كده وحسب المسايسه بتاعتك لدواسات البنزين والفرامل مع بعض. فيها كده فايبريشن كده خفيف مش قوي قوي، هتحس بيه كده على الهادي لو انت اخد خبطات بسيطه، ويبدا ان هو يزيد معاك كده لو اخد خبطات جامده، لدرجه اصلا ان انت ممكن تشغل كده اللعبه عشان خاطر بس تتمشى كده بالعربيه شويه، مش عشان تلعب بيها سباقات والكلام ده. لا انبهرت يا جماعه والله، ممتعه. موضوع ان الويل ده رغم انها تعتبر اقل ويل موجوده بس كاداء عجبتني بصراحه. بس لما جيت اجربها كده على لعبه كراش كده في البدايه ما اتبسطتش، وخصوصا ان انت لازم تبقى دايس على الاكس ودواسات البنزين والفرامل تحت مش شغاله، تبقى دايس على الاكس كده طول ما انت ماشي، فالتحكم في الطاره هيبقى صعب شويه. وكمان لو انت اخدت حاجه من الصناديق ديت هتبقى مضطر ان انت تدوس او وفي نفس الوقت وانت دايس اكس، فالموضوع ان انت هتبقى دايس اكس واو في نفس الوقت، وفي نفس الوقت بتحرك الطاره يمين وشمال وعايز تحركها بسرعه، الموضوع صعب، وخصوصا لو حد من الاطفال عندك بيلعب بالويل. بس بعد كده غيرت حاجه بسيطه في الكنترولز بتاعه الجيم نفسها، وبدات ان الدواسات بتاعتي تشتغل فرامل وبنزين. بعدها بدات استمتع بصراحه لما بقيت ماسك الطاره كده بس وبتدوس بنزين وفرامل من تحت من على الدواسات، كل اللي انت هتستخدمه فوق الاو عشان خاطر تضرب الصواريخ والقنابل والحاجات اللي بتطلع لك في البوكسات بتاعتك. مريحه بصراحه في لعبه كراش، اسهل كتير جدا من استخدام برضو الدراع زي ما اتكلمنا في نيد فور سبيد بالظبط. وبقى سهل جدا برضو لو عندك اطفال ان هم يستخدموها، حتى لو مش طايلين دواسه البنزين تحت والفرامل يقدروا من الشفتات اللي في ظهر الطاره ان هم يشتغلوا بيها بنزين وفرامل، يشتغلوا بيها ار2 وال2. وما حسيتش بلاك بصراحه في الطاره خالص. يمكن انا وانا بلعب اللعبه كده نفسها مفيش لاج، يعني لما جيت اتفرج على الفيديو تحس ان في حته لاج كده في الاول، بس في اللعبه نفسها انا ما حسيتش بلاك خالص، سواء في لعبه نيد فور سبيد او في لعبه كراش. يعني حتى لما تيجي تضرب الصاروخ او تضرب اي حاجه بيطلع في ساعتها، مجرد الدوسه ما بتدوسها تطلع في ساعتها. خلينا بقى دلوقتي نروح نجربها على اللعبه الاقوى والامتع في تاريخ الالعاب، واعتقد ان كله فعلا هيكون متفق معايا في النقطه دي. جي تي اي اعظم العاب العالم المفتوح. الويل اشتغلت عليها عادي جدا من غير اي مشاكل، وده غالبا عشان هي بتاخد التعريف من الدراع اللي واصل بيها وتعرفه على الويل. عشان كده انت لو جربت الويل على اي العاب عربيات موجوده عندك هتلاقيها شغاله عادي جدا طبيعي من غير اي مشاكل. معلش بقى سامحوني على الحوادث والحاجات اللي بتحصل دي، بس هو عشان استخدام الويل نفسه بيفرق من لعبه للعبه. يعني حساسيه الويل، الدركسيون، الدواسات البنزين، دواسات الفرامل بتفرق من هنا عن نيد فور سبيد، عن كراش، عن اي لعبه عربيات تانية. وطبعا كل لعبه هيبقى ليها حساسيه للطاره مختلفه عن التانية، فانت تظبطهم براحتك. على فكره انت برضه تقدر تتحكم في حساسيه الويل نفسها اذا كانت لو او ميديوم او هاي. لو فتحت الكتالوج كده هتعرف الطريقه ازاي تقلل او تزود الحساسيه بتاعه الطاره. في جي تي اي بس هتحتاج ان الدراع يبقى موجود جنبك عشان في شويه حاجات لازم هتعملها بالدراع. يعني الشخصيه مثلا هتلاقيها لازم تمشي بالدراع عشان الانالوج، لان الويل نفسها ما فيهاش انالوج، واعتقد ان ما فيش ويل موجوده في السوق هيبقى فيها انالوج. بس مسافه ما تركب العربيه تاني فانت هتستخدم عادي الويل بدواساتها بفراملها ببنزينها بشغلها الحلو ده عادي جدا من غير اي مشاكل. ايه بقى الجهاز السادس اللي هتقدر تلعب بيه بالويل بتاعتك من غير ما يكون عندك ولا كمبيوتر ولا بلاي ستيشن ولا اكس بوكس ولا اي حاجه من الحاجات دي كلها؟ كل اللي انت محتاجه ان يكون عندك اندرويد تي في او شاشه اندرويد. يمكن كده اللي متابعني هيبقى عارف ان انا مهتم شويه بموضوع شاشات الاندرويد، فقلت طب لما اجرب كده يمكن تشتغل معايا على الشاشه عادي. فوصلت كده للمدخل اليو اس بي بالشاشه عندي عادي بتاع الويل، وبدات ان انا اجرب. نزلت برنامج بتاع تيست، بدات ان انا اجرب بيه لقيتها مش شغاله. رحت موصل في الويل الدراع وجربت ان انا اعمل تيست عادي ولقيتها شغاله عادي من غير مشاكل. جربت بيها الاول لعبه بيتش باجي ريس، ودي لعبه كده شبه لعبه كراش عادي، وكانت شغاله جميله فعلا معايا من غير اي مشاكل. التحكم في الطاره حلو جدا ما فيهوش اي مشكله. قلت اما اعلي بقى المستوى شويه كده واجربها على ايه، على اسفلت. ولحسن الحظ ان هي اشتغلت الويل معايا عادي على اسفلت بنزين وفرامل، والطاره شغاله زي الفل. بس عشان رمات الشاشه عندي قليله كده شويه فاللعبه ما كانتش شغاله سلسه قوي معايا. لو رمات الشاشه عندك او الاندرويد بوكس بتاعك كويسه وعاليه هتشتغل معاك كويس جدا من غير اي مشاكل. التحكم حلو طبعا، بس برضه بيختلف عن اي لعبه تانية. هتحتاج ان انت تظبط السنس بتاع الويل، وزي ما عرفنا ان انت عشان تقدر تظبط السنس بتاع الويل هتفتح الكتالوج بتاع الويل نفسه، وهتقدر تظبطها على لو او ميديوم او هاي حسب الراحه بتاعتك وعلى حسب تحكمك في الويل. وكان التليفون هو الجهاز السابع اللي جربت عليه الويل واشتغلت معايا من غير اي مشاكل. واللي عجبني في الموضوع انك مش محتاج توصل اي دراع في الويل زي باقي الاجهزه اللي اشتغلنا عليها. انت اللي هتحتاجه قطعه من القطعتين دولت لو موبايلك تايب سي او عادي،
وهتوصل فيه الكابل وتحطه في التليفون، والويل هتشتغل معاك على طول من غير اي تعريفات. بس لازم تقفل اوبشن التاتش من فوق على الشمال عشان تقدر ان انت تتحكم في الطاره بسهوله، وهتلاقي الدنيا معاك كويسه حلوه مفيش مشاكل خالص. التحكم في الطاره جميل جدا برده، السنس بتاعها لحد ما تاخد عليه هتلاقي نفسك شغال عادي طبيعي كانك بتلعب على اي جهاز العاب من غير ما تدفع المبالغ الضخمه. وارجع برده للكتالوج عشان تقدر تظبط السنس بتاعت الويل بتاعك على حسب الجهاز اللي انت هتلعب عليه عشان خاطر تستمتع باللعبه، ما تبقاش انت داخل كده بتلوش وخلاص. وغالبا طالما اشتغل على لعبه اسفلت اللي هي تعتبر اتقل لعبه في مجال العربيات على التليفون، فانت تقدر تجربها على اي لعبه عربيات تانية وهتشتغل معاك بسهوله من غير مشاكل. تركيبها اسهل ما يمكن، وكل ده هتعمله في 3 خطوات بس. هتوصل كابل الدواسات في المدخل اللي في ظهر الويل، هتوصل الدراع بالكابل بتاعه وتوصله في المدخل اللي في ظهر الجير بوكس، وده للاجهزه اللي بتحتاج ان انت توصل معاها دراع. هتوصل كابل الويل الاساسي في مدخل اليو اس بي في الجهاز اللي هتشتغل عليه، وبعديها هتجيب دواسه البنزين على الاخر وانطلق وعيش. الحلقه دي بالذات كنت مبسوط قوي وانا بجربها، احساس ان انت تاخد كده الدركسيون ببنزين بفرامل بالنقلات بقى بالشيفتات بتاعتك وانت سايق، لدرجه ان انا كنت بمشي عادي كده في الجيم من غير ما العب ريس، يعني بمشي بقى بتمشى كده بالعربيه مشغل شويه اغاني وشغال بقى يمين بشمال دواسات بنزين، احساس الدواسه كده وانت بتحط بنزين واحده واحده وانت بتشيل رجلك من على البنزين وتهدي وانت تخش التيرن كده بالراحه كده، غير لما تلعب برده بالدراع بتاعها والار2 وال2 والانالوج هتلاقي صعوبه. لو جربت كده ان انت تلعب اي لعبه عربيات بالويل ومش شرط الويل ديت، يعني اي ويل جربت تلعب بيها لعبه عربيات، اضمن لك مليون في الميه ان انت مش هتقدر ترجع تلعب تاني بالجويستيك بتاعتك. الويل نفسها قيمه مقابل سعر، يعني انا دافع 1500 جنيه اخدت بيهم خامات على قد ال 1500 جنيه اللي انت دافعهم بالظبط. بصراحه ما زعلتنيش في حاجه من حيث الخامات، من حيث الحركه الدواسات زي ما اتفقنا سواء البنزين او الفرامل كلها شغاله بسلاسه ما فيش اي مشكله. نقطه اخيره كده هنقولها قبل ما نقفل الحلقه، الويل مناسبه جدا جدا للاطفال، يقدر ان هو يستخدمها بكل سهوله، ما فيهاش تعقيد، تركيبها سهل، استخدامها سهل. حتى لو لا قدر الله حصل اي حاجه سواء في القطعه دي او القطعه دي، فانت معاك ضمان لمده سنه من 2 بي تقدر ترجع لهم في اي وقت خلال السنه. ده اقل سعر للويل لقيته موجود في السوق، هسيب لك اللينك اللي تقدر تشتري منه، وبيوصله اعتقد في اي مكان في مصر مفيش اي مشكله ما عدا بره مصر. اما بقى لو انت بروفيشنال قوي في مجال الجيمنج وسباق العربيات فانت هتحتاج ويل اعلى من ديت، ان شاء الله هنجربها سوا في الحلقات اللي جايه. اشوفكم على خير، سلام.